Boubati, صباح الخير عليكم. J'espère que vous allez bien. La nouvelle vidéo d'aujourd'hui رايحة تهضر على tout ce qui est mugs, les shops, service de thé اللي عندي واللي حبيت نبارطاجيهم معاكم واللي شريتهم جدد. كاين اللي شريتهم جدد دونك بلا ما نطول في لا فيديو let's go. من نبدا لكم نبدا دابور بلي سيرفيس. دونك الوغ عندي هاد لو سيرفيس غاز، كان سيرفيس تي. هو نورمالمون يجي فيه 6 برك، انا ما عنديش اسباس حطيت لكم 4 برك، لي زوطخ الاخرين راهم اكوتي. دونك هو يجي هكذا غاز بالبلون. لا كولور تاعو بزاف توب، ميم تاع السكر ديالو بزاف توب. البقرات كيف الي ادورابل جوست مينيون. لو سيرفيس هذا نقول لكم بون البنات شاك تروك نوريه لكم، نقول لكم لو بري تاعو ومين شريتو الا تفكرت كلش ان شاء الله. دونك هاد لو سيرفيس تاعي راهو طوندونس، هاد لو روز بيبي ولا لو روز كلير شريتو 6500 من بازار حمزه. عند واحد الحانوت نشري عليه توجور ونشري عليه بزاف، يبيع تو سكي ما يعني يجيب من لا تركي، يبيع ديكوراسيون مي اللي جوست مانيفيك. هذاك لو ماغازان جوست يحلو ان شاء الله، راح نعاود نولي ندير عنده دارا باسكو اللي جوست مانيفيك ويبيع فايس بزاف شابين. دايوغ الماع نتاعي لا ماجوريتي واحد 90% شريتهم من عنده، ميم لا ديكوراسيون كلش عنده حاجه جوست واو اي جوست توب. جو فو كونساي بهذاك لو ماغازان ان شاء الله. او كاو ما عنديش لا كارت فيزيت تاعو ولا مي جوست نعاود نولي عنده يحلو، رايحه نجيب لكم لا كارت فيزيت تاعو ونحطها لكم ان شاء الله باسكو جو فو كونساي به تو سامبلومون. قلت لكم بون هاد لو سيرفيس تاعي يدير 6500 فيه 6 فناجل ولا كيسان تاع لو تي كيما حبيتو. هذيك السكريه تاعو بزاف توب، والبقراج اوسي لي ادورابل نحبو بزاف هاد لو سيرفيس. دونك وهادوك لي زاسيات الا حبيتو تعرفوا من شريتهم، هادوك شيتهم هديه اللي راهو فيها لو سيرفيس تي. شيتها بار فيسبوك فونت اون لين من عند الجي ديكو. نورمالمون هكذا الجي ديكو يبيع بزاف عفايس شابين. ندوزو خياتي لهاد لو سيرفيس تاع قهوه كحله، يتباع هكذا جوست وحده، فيه 12 فنجان بزاف شباب. شوفوا خاوتي شحال شباب، هايل اللي جوست مانيفيك. انا نحب الماعن دونك اشاك فوا نشوف حاجه جديده لازم نشريها. دونك فيه 12 فنجان، شريته نورمالمون من بجارح وين اوجابيت. نورمالمون 1400 فيه 12 1400 اوكازيون ان باراتي ولا غير هايل. انا نهار اللي شفتو انا جي كرو كو راح يكون غالي، مي كي قال لي 1400 قلت ديريكتومون اونبالي وعطيهولي نديه. دونك الي جوست هايل وشباب. ميم كي يجيكم زعما ضياف ولا تكون عندكم فاتحه ولا عفسه طهاره ولا باش تسربيو قهوه كحله وحدها ولا غير الي كونسيي. دونك تقدروا تجيبوا ميم 24 يكفيوكم هايلين. وميم شوفوا شحال شباب لو بلون بالدوري، انا جادور تو سكي بلون بالدوري بزاف شباب هائل. قلت لكم il fait 1400 شريتو من بجارح. وهاد لو بلا ميروار هذا شريتو من بازار حمزه تاني، عند واحد جاي في سوسول. بون جاي في سوسول كيما قلت لكم، يبيع تو سكي ديكوراسيون لوستر ميروار دي بيبيو كلش. الوغ شريتو هدايا 2500. هاد لو بلا ميروار شريتو 2500 من عند هذا تاع لو بازار حمزه. ندوزو هذا لو سيرفيس تي كيف شوفوا شحال شباب. انا عجبوني هاد لي ديتاي اللي فيه بزاف شابين، جورجيين عقاش. ميم السو ديالو السو تاس تاعو جايب هاد لا فاصون مي وشنو هذا في ترونسبارون، واليدين تاع الكيسان جايين في الدوغي بزاف شابين. شوفوا هايلين بريزونطابل تو سكي دوري مانو روز بيبي البلون بالدوري راهم تري طوندونس. هاد لو سيرفيس يجي فيه هكذا كيما راهو 6 كيسان هكذا تاع لاتاي ولا 6 فناجل كيما حبيتو سموهم. شريتو هذا من الجرف عند واحد المغازان 1400
بزاف رخيص، وكان لقيت عنده دو كنت راح نجيب دو، مي الغالب لقيت غير هذا اللي فيه 6 ويجي هكا اونيكمون لو سيرفيس، ما فيش ان تاس ولا بريق ولا بقرات كما تقولوا تاع لا تاي. دونك قلت لكم 1400 في الجرف هذا يدير. ولو بلا ميغوار هذا مع هذاك مع تاع لو سيرفيس غاز شريته من عند الجي ديكو كما قلت لكم. لي دو هادوما لي بلا ميغوار طاحوا لي 5000 دينار. دونك هو يمشوا هكذا، واحد كبير واحد صغير ب 5000 دينار. ندوزو لهذا، هادو لي ماكس كما يقولون لي شوب كيما حبيتو سموهم. عندي جوست هادوما جينيرالمون ليا ولا راجلي باسكو تلقاو كل حاجه فيها دو ابار هذوك اللي فيهم بياسه هذوك شريتهم ليا وحدي سبيسيالمون. دونك نبداو بهذا اللي بزاف شباب، هذا جديد مازال كامل ما دشنتو، مازال ميم با ما شربت فيه. ليزي دايز مكتوب فيه. هذا شريته من عند بيتي كونفور فونت اون لين باغ فيسبوك. هذا شريته 70000 وداروا لي ليفريزون دوميسيل. صح كانوا بزاف كما يقولوا في الخدمه. دونك هذا شريته عند بيتي كونفور، شريته 70000. هايل، يرفد لكم حليب اللي تحب تشرب الحليب بزاف، يرفد الحليب كونتيتي كبيره، اون تيزان ليبتون كيما حبيتو. هايل تاني. ندوزو لهذا شانيل، هذا اللي يعجبني بزاف ونحب بزاف نشرب فيه. هذا شريته 80000 من الجرف، واحد المغازان كيف من الجرف نشري عليه. الوغ شريته 80000 من الجرف. نروحوا لهادو لي دو بيربوري، عندي هادو شراهم لي راجلي جونغ كي بدينا نديرو داريتو شراهم لي هاد الزوج. والله ماني شافيه البري عندهم كوميم، مي كي شافهم بيربوري يعرف مرتو تحب توسكي شانيل بيربوري تو، الوغ شراهم لي. مي والله لو بري ما على بالي، مي جو كخوا شراهم لي من لو برينطون تاع سان ميزون. ندوزو لهادو كيف لاف يو لاف مي يدو هادوك سوتاس تاعهم بزاف تاني شابين. هادو كيف دارهم لي مون ماري كادو نشفه. لو بري ما على باليش منين، ما على باليش ميم با لو بري باردون، ما على باليش شحال اوسي، ما على باليش من شراهم. مي بزاف شابين هادوك. نحب نشرب قهوه حليب ولا انتي ولا معاه نحط هاد لي دو في سنيوه ايتو. ولو بروبليم اللي غادني بزاف سيكو هذا تكسرت له المغرفه ديالو، دوماج معليش. مع نيطواياج جيتو جي في ان فو جيست وتكسر لي. وعندي هادو تاني اللي شابين وهايلين ورخاص. هادو شريتهم من الجرف والله ما نشفى شحال، مي شريت 6. اون توكا انا نجبد اشاك فوا نجبد زوج كي نحب نبدل ليا ولا راجلي كيف قهوه ولا ندير فيه قهوه حليب نسكافي انتي هكذا. كاين دو شاك فيغ فيه موتيف ديفيرون، دونك تحبي تبدلي اشاك فوا هكذايا. شريتهم قلت لكم هادو من الجرف، كنت نشري مع راجلي والله ما شفيت شحال الواحد الى 8000 ولا. المهم انا شريت 6. الوغ نروحو اوسي لهذا الديو كما يقولوا له. هاد لو ديو نورمالمون هذا بور انتي، مي كيما تحبي تستعمليه سي او شوا. تحبي ديريه بور ان كافي بور ان تي كيما تحبي. ودي فوا انا نستعملو ميم كي نحط في الطابله الفطور نحط فيه مايونيز كاتشاب نيمبورط حاجه اللي جوغ ملتي فونكسيون كيما نقولوا. هذا كيما راهو هكذا يتباع كومبلي هاوليك مكتوب فيه ريغل دور لابيتي فيان اون ديغوستون. هذا شريته 1500 كيما راهو هكذا في لابواط امباليتو من الجرف عند لو ماغازان اللي شريت من عنده هذاك تاع شانيل. دونك هذا كيما قلت لكم شريته 1500 من الجرف. ندوزو لهذا العشق forbidden love هذا بون. هذا شريته من بازار حمزه عند لو ماغازان اللي قلت لكم شريت عليه لو سيرفيس اتيل روز. هذا شريته 1200. انا شريته 1200 بعد وقيلا حبطوا لهم في لو بري نقصوا لهم 10000 جو سي با. مي انا عجبني هذا كوم شباب فيه لو نوار فيه بليزيور كولور ان توكا. مع لي ديبي خرجوا فيه لو نوار اونيكمون لو نوار اي لو بلون هكا مكاسين بالدوري. مي لا ديرنيير فوا كي كنت ندور ونشوف شفت بلي جابوا بليزيور موديل اي بليزيور كولور في هاد لو ستيل تاع هاد الكاس تاع قهوه
قهوه حليب قهوه هيتو. وهذا تاع لا تيزان باسكو يجيب الغطيوه ديالو، دونك تحبي تشربي تيزان بوغ انفيزيون ولا تخليها اكوتي وتكون محفوظه كيما نقولوا، وما يدخلها حتى حاجه وما تصرى لها حتى حاجه. هذايا كيما قلت لكم شريته 1200 من بازار حمزه، من عند لو ماغازان اللي شريت عليه هذاك لو سيرفيس اتي غوز. نجوزو لهادوما العفايس اللي شابين شابين شابين. هادية تاني تاع القهوه، هذه جديده، هادية بون دير القهوه هكذايا. لا ميثود دوتيليزاسيون تاعها سي كو تحطوا الماء سخون، تفتحوها فوالا، تحطوا الماء سخون وتحطوا شحال حبيتو قهوه ولا نسكافي، ان كويير ا سوب ولا، وتحطوا هكذايا جو تقعدوا هكذايا جو تنفيزيو فيها واحد جو نسي با شحال 5 مينوت ولا، من بعد جو تولي لكم قهوه. وهذاك لو غيست كيما يقولوا تلويتو يقعد كامل من الفوق. هي براتيك نستعملها دو طون زون طون، تو ما نكذبش عليكم ماشي سوفون ولا زعما اشاك فوا نحب نشرب ان كافي ولا نسكافي نوتيليزيها جوست ان ديكور ان رياليتي. شريتها اوسي من عند كنت حابه جامغي بيان نلقى اون بلون ولا اون روج ولا اون روز تو كاسي، الوغ لقيت غير هاد لا كولور في الفيغ مي شابه كمان عجبتني. هذه جو كخوا شريتها 90000 90000 من عند لو مام ماغازان في بادجا، راح مشيت عنده هذاك لي تروك الاخرين. الوغ هكذا هديه بور لو كافي، وهديه الفلامينغو هذه تيرموس تيك اواي كوفي تو جو ولا كوفي و جو تدي فيها نيمبورط حاجه هكذا قهوه ولا انتي ولا كي تكونوا رايحين فواياج ولا في البيرو، ولا انا نديرها سبيسيالمون للبيرو. هذه شريتها من حسيبه عندها شحال شريتها 1200 هكذا، وهايله تشد سخانه بيان. وانا عجبتني كي غوز وفيها فلامينغو، سي مون امور جادور تو سكي كوم سا، تو سكي روج تو سكي غاز، لي كولور هادوما اللي ياتيري واللي شابين انا اعشقهم. الوغ هذه كانت الماعن تاوعي، كانوا الماعن لي مخليتهم بور لو كافي بور كافي ولي بور لو تي. هادو شويه لا بروشين كون نزيد نكمل لكم لا سويت لا سيري ديالي اللي عندي. الوغ هادو هما اللي عندي. الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك، تابونيو في ماشاني اللي مازال ما ابوناش، وإلا عجبتكم هاد لا فيديو قولوا لي في لي كومونتير باش نكثر لكم من هاد لي فيديو، ولا حبيتوها بصح واحده اخرى على عيني وراسي قولوها لي. دونك واش نقول لكم، نخليكم مع اون بيتيت فيديو على هاد الماعن وهاد لي شوب اي لي تاس اي تو، او بليزير ان شاء الله. ونتلاقاو دون اون نوفيل فيديو ان شاء الله. نلقاكم على خير خياتي، تهلاو في رواحكم اي باي باي.